هذه العاشرة، لا معي غطا ولا فراش، مش قادرين نمشي. اللي 3 ساعات بمشي في مسافة كيلو، 3 ساعات بمشي أنا والحجة في مسافة كيلو. وين ناوي تروح يا حاج؟ ما راح أدور لي مطرح. ضربوا الدور اللي احنا حواليها، اطلعوا كل ساعة يطلعوا من نتفة، كل ساعة مش كل يوم، مش قادرين نعيش. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، وين نروح وين نلاقي؟ انت عليك انت عودك يا سعد عبدال على الكبيب حماه. عشان يجب احنا هي يمكن هذه ال10 مرات ننزح من الجنوب للشمال، من الشمال للجنوب. احنا الوضع مش تمام، انا طالع مش عارف وين رايح، لا مصاري، لا مكان نقعد فيه، لا غيره. الله ونعم الوكيل. يمكن هذا 20 مرة، وأنا عندي شهداء 2، الولد وأبوه، وعندي واحد مفقود، والدار كمان انقصفت. يعني لو اكتاش هذا الحل يا عمي، شوفوا لنا حل يا عمي، يسلموهم هالأسرة وحماس تطلع من البلد ومعي بكفي، بدنا نعيش بقيت هالعمر.